الوحش دكتور شريف الغمراوي باسم العسكري الشهيد، وكلنا مشروع شهيد الشرقية. أهل عتريس جريت الباب اللي عالنور يدخلنا النور والروق ونسمع الغمراوي. ربنا يرحم أموتنا شهداء مصر الشرقية لحلاوات الأرض اللي احنا عليها. برنس الإسلام محمد عبد المنعم أحلى عريس وعشق عروسه. تحية تقدير لشهداء مصر الأبرار الذين قدموا دماءهم وأرواحهم فداء للوطن. وعاوز تكون حساس المفروض تحس بمواجهة الناس. أنا للعين صابتني يا غمراوي ورب العرش نجاني. أنا للعين صابتني يا شرقية ورب العرش نجاني. أصل عمر اللي بيروح يا عريس في الأساس ما بيرجع تاني. اللي بيروح بيروح ويروح ما بعدك روح. الغمراوي هيقول مزمار عريض وهنقول كلام شديد. أنا اللي هقول كلام شديد يا شاعر على مزمار عريض. أصل جرح الصاحب القريب المعيوب يا أبو ميدو لا بيشفي ولا بيطيب. أنا قلت عمر الصاحب القريب المعيوب يا أبو زين ومكان في الأساس حبيب. رد الغمراوي يا بلدنا وقال للراجل الناقص أنا قلت الراجل الناقص هيفضل طول عمره ناقص وعمر الناقص ما بيزيد.
اما الراجل الشمال نقال الكلام، لو فضل شمال مسيره يغور في حديد مساحه. رد العريس غمراوي وبيقول لي اسمع نصيحه افندينا والغمراوي بالشكل العريض. اسمع نصيحة أفندينا والغمراوي بالشكل العريض. البس تيشيرت جديد وعيش في حياتك سعيد، وأحلى موتة في الدنيا هي موتة الشهيد. دولة حمودة أبو هلال 1/12 فرح تحضر كفنك بإذن الله الوحش شريف الغمراوي. وأنا راشد أساسي عالم، كل إخوات العريس أنا بصب عليهم والعروسهم. أنا قلت يا صاحبي البس جديد وعيش في حياتك سعيد، وأحلى موتة في الدنيا هي موتة الشهيد. الخضرية أحلى بوسعيد، والكفور السبكي والحبش والعدوى والحلوات الأرض اللي احنا عليها، أحلى بمسعد وأحلى بإسلام أنا بصب عليه. قصد دايما الشهيد عند ربنا شرقية قريب ومش بعيد. أبو عمار، أبو عادل، أبو عبدين. إحنا شباب الشرقية شباب جامد ما بنقولش أي كلام، شباب ودمنا حامي يا غزالي وغيرنا النظام. يا عريسنا خلي بالك بجد مش كلام، بيقولوا في حرامية في النظام والخرابة هو جاي. بس احنا شباب الشرقية طول الليل صاحيين في أشغالنا شغالين، مناش في أكل البرشام ولا المشي الشمال، مناش في أكل البرشام ولا المشي الشمال ولا اللعب بالسكاكين. العريس بيقول العروسة، العريس بيقول العروسة أنا وأنت شجر التوت. توت فرع الذهب يا غمراوي وفرع ياقوت. والعريس بيقول للعروسة غمرة سأظل أحبك حتى أموت. يا غمراوي يلا قول لي، يا غمرة يلا قول، وحياة رسول الله لا تقول مزمار الشعب والتوهان وتصلي على الرسول. لع النور يطفينا النور والنبي خالص، والعظمة لله واللي محب الله هو اللي يسقف وهو قاعد. أن للمصريين درعا يحمي ويصون أمن البلاد. باسم الليلة الحلوات بتقول الخضرية بتقول الكفور الحبش، ونصب على كل العدوى كل جنب رجل الإبراهيمية والحوال وكل رجال أمل. وإذ نؤكد على أن الثأر للدماء المصرية والقصاص من القتلة والمجرمين حق علينا واجب النفاذ، وليعلم القاصي والداني أن للمصريين درعا يحمي ويصون أمن البلاد، وسيفا
يبتر الإرهاب والتطرف. عاشت مصر وحمى الله شعبها العظيم. عاشت مصر، تحيا مصر، وتحيا الصليب مع الهلال.